هابي هالوين، كل عيد رعب وانتوا طيبين، واهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده هنستكمل مع بعض ايه الميداليات او الميداليه بتاعتنا الخاصه بعيد الرعب. احنا في الحلقه اللي فاتت عملنا مع بعض الجمجمه زي ما احنا شايفين، واتفقنا ان احنا ممكن نعملها مستقله زي ما هي كده في ميداليه واحده نستكفى بالجمجمه بس، وممكن كمان نعمل زي ما انا هعمل، اعوذ بالله من كلمه انا، ان احنا ندخل اكتر من شكل رعب في ميداليه واحده او في مفتاح واحد. هستخدم النهارده معاكم الادوات بتاعتي، هستخدم خيط النول الفرنساوي او نستخدم خيط القطن او خيط الصوف، طبعا من بقايا الخيوط زي ما انتم شايفين احجامها الميداليات دي صغنطوطه جدا، فممكن نستخدم اي خيط موجود عندنا لتقضيه الغرض. الابره اللي هشتغل بيها النهارده لان الخيط زي ما انتم شايفين مش تخين قوي، رقم 2 ملم، وبستخدم الولاعه طبعا لتقفيل الشغل، وهنستخدم الفايبر. الالوان اللي هنستخدمها طبعا المقص بتاعي، الالوان اللي هنستخدمها للعين بتاعتنا النهارده هنعمل العين الرعب. هستخدم الاسود للبؤبؤ بتاع العين او اللي هو النن بتاع العين، وهستخدم اللون الازرق اللي هو اللون بيكون الخاص بالعين حوالين الاسود، وهنستخدم الابيض لقاع العين زي ما احنا عارفين، وهنستخدم الاحمر للون الدم. واسفه طبعا على بشاعه المنظر او المشهد، بس هو عيد الرعب بيكون حاجته كلها بالشكل دوت رعب. هستبعد الخيوط بتاعتي وهبدأ اشتغل اول حاجة بالخيط الاسود. اول حاجة طبعا بنبدأ نستخدمها في المجسمات او في الالعاب او في شغل الاميجرومي، ان انا بشتغل بدايرة سحرية وبشتغل بغرزة الحشو. هنبدأ نعمل مع بعض دايرة سحرية. بسم الله الرحمن الرحيم. هلف على صباعي بالشكل دوت الخيط واعمل حرف الاكس، وهلف صباعي بالطريقة دي. هنزل من تحت الحلقة الاولى واسحب الحلقة التانية بتاعتي بالشكل دوت، وهخرج الخيط من صباعي، بس هخلي طرفين الخيط زي ما احنا شايفين داخلين من داخل الدايرة السحرية بتاعتي. هرفع الخيط المتصل بالبقرة، طبعا وهحافظ على طرف الخيط اللي مش متصل بالبقرة يكون داخل الدايرة السحرية بتاعتي. هقفل بسلسلة علشان اقفل على الدايرة السحرية بتاعتي، وفي نفس الوقت هو ارتفاع غرزة الحشو. هشتغل داخل الدايرة السحرية بتاعتي دي 6 غرز حشو، وطبعا انا مش هرتفع سلسلة تانية ارتفاع غرزة الحشو لان انا ارتفعت السلسلة اللي قفلت بيها الدايرة السحرية بتاعتي، فبالتالي مش هرتفع تاني. هدخل داخل الدايرة السحرية وهشتغل 6 غرز حشو. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4. شدوا طرف الخيط القصير، لما تحبوا يعني لو حابين تطولوه شوية، لو مش هتتحكموا فيه طولوه عشان ما يفلتش منكم، لكن انا بعرف اتحكم فيه كده. 5 6. كده عملنا 6 غرز حشو. طبعا طرف الخيط القصير هشده خالص، هقفل سنتر الدايرة او مركز الدايرة زي ما انتم شايفين اللي في النص دوت، علشان ما يكونش شكله مش لطيف. هدخل في اول حرف في يقابلني او اول غرزة انا عملتها، وهجيب طرف الخيط كمان القصير ده معايا عشان خاطر خلاص بقى اخفيه خالص، وهقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. الكلام دوت انا لو هكمل باللون الاسود. انا دلوقتي مش عايزه اكمل باللون الاسود، انا عايزه ابدا ادخل اللون الازرق. يبقى هعمل ايه؟ في اخر غرزه انا اشتغلتها، طبعا انا هخرج من المنزلقه اللي انا عملتها بالشكل ده. اخر غرزه انا اشتغلتها، انا لما بشتغل الغرزه بيكون معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم، لا مش هخرج بقى الف الخيط واخرج بالاسود، لا انا هسحب اللون الجديد اللي هو اللون التركواز او الازرق، او طبعا لو عايزين تستخدموا الاخضر الذهبي العسلي، اي لون انتوا حابينه للون العين مفيش مشكله. اسحب الخيط بتاعي اهو من الحلقتين بالشكل ده، وبعد كده بربط طرفين الخيط بتوعي في بعض اللي هما مش هستخدمهم، الاسود طرف الخيط الاسود اللي بدأنا بيه الشغل، والطرف الخيط الازرق اللي احنا بنشتغل بيه دلوقتي، واتاكد ان انا ربطته اكتر من عقده بحيث ان هو ما يفكش معايا خالص، يكون ثابت كويس. سوري انا اسفه.
ما ربطته غلط. تاني اهو احنا في الحلقتين، هسحب من هنا وهربط كويس، بس اجيبه كده عشان مربطش تاني غلط، ونربط طرفين الخيط في بعض بالشكل ده. زي ما احنا شايفين اهو، بعد ما ربطنا الخيط بتاعنا بجيب طرفين الخيط معايا، وطبعا الخيط الاسود اللي انا مش هشتغل بيه يبقى 3 اطراف معايا اهم، بجيبهم في ظهر الشغل اللي انا بشتغله. بروح لاول حرف في زي ما اتفقنا اهو معايا على الابره، وبجيب كمان 3 اطراف بتوع الخيط معايا وبقفل بمنزلقه. يعني لما ادخل لون جديد بدخله وانا في اخر غرزه. وعندكم طبعا في فيديو لطريقه ادخال لون جديد للغرز بكل انواع الغرز، غرزه الحشو وغرزه النص عمود والعمود بلفه وبلفتين وبثلاث لفات. وهنشوف الطريقه لو هندخل الخيط في بدايه الشغل او في نص الشغل او في نهايه الشغل. وبعد كده هرتفع سلسله. انا طبعا محتاجه في الراوند اللي جاي ان انا اعمل تزايد. انا معايا 6 غرز حشو، المفروض ان انا دلوقتي هشتغل على كل غرزه مرتين، يعني هعمل 12 غرزه حشو. ارتفعت السلسله ارتفاع غرزه الحشو، وهبدا اشتغل 12 غرزه حشو. دي اول غرزه اشتغل فوقيها مرتين، ادي 1 في نفس الفراغ، تاني 2، والغرزه اللي بعدها رقم 2. وزي ما انتم شايفين معايا اطراف الخيوط، وانا خلاص مش محتاجه الاسود، هتخلص منه خالص. بس معايا طبعا اطراف الخيوط التالت اللي بدأنا بيه واللي نهيته دلوقتي، والخيط الجديد اللي هو تريكواز. احنا اشتغلنا اول واحدة فيها مرتين، ودي تاني واحدة اهي، 1 في نفس الفراغ، تاني 2، وبكمل الغرزة اللي بعدها رقم 3، 1 في نفس الفراغ، تاني 2، رقم 4. ومعايا طبعا اطراف الخيوط زي ما احنا شايفين، واحد، 2، ودي رقم 5، 1، 2، ودي اخر غرزة معايا اهي رقم 6، 1، 2 في نفس الفراغ. دلوقتي انا هبدأ اضيف اللون الابيض، فبالتالي انا مش هخرج باللون تريكواز من الحلقتين اللي معايا موجودين على الابره. اجيب اللون الابيض، واللون الابيض هو اللي هكمل بيه بقيه العين، لان اللون الاحمر اللي هو لون الدم اللي هنعمل بيه طبعا الاشكال اللي بيكون حوالين العين انا مش بعمله بابره الكروشيه، لا احنا هندخله بس بابره التنظيف او ابره خياطه. اجيب اللون الابيض بالشكل ده. طبعا المفروض ان انا بلف حلقه على ايدي على الهواء بالشكل دوت، وبدخل باخد الحلقه دي وبقى ماسكه طبعا طرف الخيط التركواز كمان، بخرج من الحلقتين الموجودين عندي على الابره، وطبعا بنربط طرفين الخيط، نقص الخيط خلاص تركواز، هربط طرف الخيط الابيض بطرف الخيط الازرق عشان اعرف اشتغل والخيط ثابت معايا ما يفكش مني، ويكون شغلي متين ونضيف بالشكل ده. في المرحله دي انا مش هرتفع طبعا لان احنا خلاص قفلنا الغرزه بتاعتنا بالشكل ده. انا في نهايه الشغل هقفل بغرزه منزلقه في اول غرزه عندي في الراوند بالشكل دوت اهو، بدات تبان شكل العين او ملامح العين معانا. هبدا طبعا ارتفع سلسله، وفي السطر ده طبعا انا محتاجه لسه ازود شويه في العين. هشتغل التزايد بتاعي في السطر دوت هيكون اول غرزه بدون تزايد، وتاني غرزه هشتغل فيها تزايد، واحده بدون تزايد وواحده فيها تزايد، يعني واحده مش هشتغل فيها تزايد والتانيه دايما هشتغل فيها تزايد، يعني هشتغل فوقيها مرتين. والراوند بتاعي بيكون كله بالشكل ده. اول واحده من نفس المكان اللي انا واقفه فيه، بسم الله الرحمن الرحيم، ادي 1
مش هشتغل فيها تزايد طبعا. رقم 2 اهي هي اللي بشتغل فيها تزايد. 1 2 اللي بعدها بدون تزايد 1 واللي بعدها فيها تزايد يعني هشتغل فوقيها مرتين. 1 تاني في نفس الفراغ 2 ونكرر غرزة بدون تزايد واللي بعدها فيها تزايد. 1 2 وزي ما اتفقنا حابين تدخلوا الخيوط كلها معاكم تحت الشغل دخلوها، حابين تشتغلوا كده احنا خلاص ثبتنا الخيوط وكل الزيادات دي هتكون معايا داخل الشغل. احنا خلاص نهي الغرزة اللي فاتت كانت بتزايد يبقى اللي جاي بدون تزايد ادي 1 واللي بعدها فيها تزايد 1 2 تاني واحدة بدون تزايد واللي بعدها فيها نشتغل فيها مرتين. واحدة بدون تزايد واللي بعدها هنشتغل فيها مرتين ودي اخر غرزة. وعشان نتأكد ان شغلنا ماشي مظبوط العدد بتاعنا دايما لما يكون عندنا تزايد بيكون السطر بتاعي بينتهي بغرزة فيها تزايد، يعني غرزة بنشتغل في الغرزة مرتين. انا خلاص انا شغالة بالابيض فمش هضيف لون جديد، هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا اشتغلتها. حابين حجم العين يكون اكبر من كده هتزودوا كمان السطر اللي جاي هتعمل فيه تزايد هيبقى التزايد في الغرزة رقم 3 وهكذا طبعا بطريقة التزايد في الدايرة. حابين ان احنا نشتغل بالشكل ده بس انا شايفة ان الحجم بتاعها هو كده يعني يدوب مظبوط، او خلاص نزود كمان راوند في التزايد علشان تكون اكبر شوية. بس زي ما اتفقت معاكم لو حابينها اصغر بنوقف لغاية التزايد دوت ونبدأ نشتغل بدون تزايد اكتر من سطر وبعد كده بنقفل الدايرة بتاعتنا. لكن لو حابين نزود هنزود زي ما احنا شايفين. ارتفعت السلسلة ارتفاع غرزة الحشو وبعد كده هنشتغل اول غرزة بدون تزايد وتاني غرزة كمان بدون تزايد، في التالتة هشتغل مرتين. 1 2 هنكرر المسألة دي في كل راوند بتاعنا. 1 بدون تزايد 2 بدون تزايد وفي رقم 3 نشتغل تزايد هنشتغل فوقيها مرتين ادي 1 2 وهكذا. طبعا بكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة هكمل وهرجع لكم. بالشكل ده خلاص انا خلصت السطر او الراوند بتاعي وختمت. طبعا زي ما اتفقنا لما بيكون عندنا تزايد بنختم بغرزة يكون فيها تزايد يعني بشتغل فيها مرتين علشان اتأكد ان العدد بتاعي صحيح. بقفل في اول غرزة تواجهني في حرف الفي بغرزة منزلقة. خلاص بالشكل ده انا مش محتاجة طبعا ازود لان انا كنت اساسا من الراوند اللي فات مش حابة ازود عن كده، بس حبيت طبعا نكمل مع بعض. انا حابة ان انا اكبر الشكل قدامكم شوية وانتوا طبعا حابين تعملوها اصغر بتعملوها بالطريقة اللي هي هنوقف التزايد لغاية السطر اللي فات. في السطر اللي جاي هبدأ اشتغل خلاص 3 أو 4 سطور بدون تزايد. برتفع سلسلة وبشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها بشكل طبيعي جدا بدون اي تزايد. على عدد الغرز بتاعتي احنا اشتغلنا 6 وبعد كده عملنا تزايد في كل غرز بقى 12 وبعد كده عملنا تزايد في الغرزة رقم 2 يبقى معايا 18 غرزة. عملت التزايد في الغرزة رقم 4 يبقى معايا 3 سوري انا اسفة. في التزايد في الغرزة رقم 3 يبقى معايا 24 غرزة حشو، يعني بشتغل على 24 غرزة حشو ب 24 غرزة حشو زيهم بالشكل دوت. احنا بنشتغل فوق كل غرزة بغرزة زيها بدون اي تزايد. هشتغل بالشكل دوت لمسافة 3 سطور يعني السطر دوت وكمان بعديه سطرين بدون تزايد. وطبعا لما بوصل لنهاية الراوند او السطر بتاعي بقفل بمنزلقة في اول غرزة بتكون بتقابلني وبرتفع سلسلة وبكمل السطر اللي بعده والسطر اللي بعده. هكمل لغاية ما اخلص ال3 سطور وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبكده خلاص، بس للامانة طبعا عشان اكون واضحة وصريحة معاكم انا نقصت السطر اللي احنا زودناه مع بعض، بس انا حبيت اعمله قدامكم علشان نشوف ازاي لو حابين حجم العين طبعا اكبر بنكبر في حجم الدايرة.
نقصت السطر طبعا اللي احنا اشتغلناه مع بعض، وكده وصلت لان انا معايا في السطر الاخير اللي كنت بعمل فيه تزايد 18 غرزة حشو، لان التزايد بتاعي كان في الغرزة رقم 2. بالشكل ده كمان اشتغلت فوق السطر اللي انا اخر سطر عملت فيه تزايد، اشتغلت بدون تزايد لمسافة 4 سطور، يعني اشتغلت 18 غرزة حشو فوق 18 غرزة حشو في ال4 سطور اللي فاتوا. هقفل طبعا بمنزلقة، وهنبدأ في الفترة اللي جاية في اول طبعا غرزة احنا اشتغلناها من السطر اللي فات بالشكل ده. زي ما انتم شايفين حجم العين، وزي ما اتفقنا حابين نصغرها مفيش مشكلة، حابين نكبرها مفيش مشكلة. عايزة اقول لكم طبعا في احتفالات الهالوين احنا كنا طبعا بنجيب اي برطمانات لما كنا بنعمل حفلات طبعا للولاد. كنا بنجيب برطمانات ونملاها، نعمل العيون دي طبعا ونملاها في البرطمانات على اساس ان هي تكون طبعا بتدينا شكل ايحاء لشكل اشكال الرعب. بعد كده برتفع سلسلة وهبدأ اعمل تناقص. يعني احنا ممكن في البيت ممكن نعمل اشكال من دي كتير لو بتحبوا او ولادنا بيحبوا ان هم يحتفلوا بعيد الهالوين ونحتفل بالشكل دوت، واللي بيخاف اكيد طبعا ما يعملش الحاجات دي. دلوقتي هبدأ اعمل تناقص. التناقص طبعا التزايد بتاعي وقف عندي في السطر اللي كنت بعمل التزايد في الغرزة رقم 2، يبقى كمان التناقص هيكون في الغرزة رقم 2. هبدأ اشتغل غرزة بدون تناقص، والغرزتين اللي بعدهم هاخدهم مع بعض، يعني هعمل فيهم تناقص. باخد الفرونت لوب اللي هو الضلع الامامي لاول غرزة، والضلع الامامي لتاني غرزة زي ما احنا شايفين، بلف الخيط وبخرج من الحلقتين بالشكل دوت. تاني بلف الخيط وبخرج من الحلقتين الباقيين على الابرة. هكرر غرزة بدون تناقص اهي، غرزة حشو عادية، والاتنين اللي بعدها طبعا بعمل فيهم تناقص. انا ما بخشش في حرف الفي عشان ما تبقى صعب عليا. باخد الضلع الامامي لاول غرزة والضلع الامامي لتاني غرزة، بقى معايا 3 حلقات على الابرة اهي. الف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، وطبعا بكمل التناقص بتاعي في الراوند ده بنفس الطريقه. هكمل وهرجع لكم. انا كده خلاص خلصت الراوند دوت، ما فاضليش فيه غير اخر غرزتين. بس عشان اكد معاكم عفوا، اخر غرزتين بعمل فيهم تناقص، وباكد معاكم معلومه ان انا السطر اللي بعمل فيه تناقص او بعمل فيه تزايد لازم اخر غرزه تكون معايا فيها تناقص او تزايد، وطبعا دوت بيأكد لي ان عدد الغرز بتاعي بيكون مظبوط. انا اسفه طبعا مشرحتش معاكم. بدخل في الضلع الامامي الاول غرزة، والضلع الامامي التاني غرزة، وبخرج من حلقتين، وبعد كده بلف الخيط وبخرج من حلقتين. بعد كده بقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو انا ارتفعتها بالشكل ده. المفروض ان انا الراوند اللي جاي هقفل خلاص بقى، هرجع تاني لان انا كده بقى معايا 12 غرزة حشو، ومفروض ان انا بحشي بالفايبر العين بتاعتي، علشان انا لو قفلت خلاص مش هعرف احشي. بنهيش الفايبر بتاعنا بالشكل ده، فايبر قطن سفنج الموجود عندنا. اتفقنا ان احنا ما فيش حاجة بقى تخليها عقبة عندنا، نشتغل باي ادوات موجودة عندي بالشكل ده. انتي كبنت او كست او كولد او كراجل بيحب يشتغل في الكروشيه، على فكرة ممكن تتخذوها حرفة. ممكن نعمل ميداليات وتتباع في المدارس، في اي بوتيك، في اي مكان، وتكون مصدر ل طبعا زيادة الدخل في البيت بالشكل دوت. يعني ما نعقدش الامور في حياتنا، ما نعقدش الدنيا لروحنا. بني ادم ممكن يعمل اي حاجة طالما ان هي حلال وترضي ربنا. بحشي العين بتاعتي بالشكل دوت، وبعد كده بقفل العين بتاعتي بالتناقص تاني. هرتفع، وده اخر تناقص هعمله طبعا لان انا هوصل تاني للست غرز اللي احنا بدأنا بيها. هرتفع سلسلة، وطبعا الغرز اللي قدامي ال 12 انا مش هشتغل واحدة او واحدة، لا انا هشتغل تناقص في كل الغرز، يعني كل غرزتين هشتغل فيهم تناقص. كده اول 2، ادي 1، وكده 2 كمان، 2، واللي بعدهم كده 3. باخد ال2 التانيين مع بعض يبقى 3، وال2 اللي بعديهم يبقى 4، واللي بعديهم 2 اللي بعديهم يبقى 5، واخر 2 معايا اهم يبقى 6.
وكده عددنا مظبوط وشغلنا مظبوط. هقفل بمنزلقة في اول غرزة، وحرف الفي طبعا بتاع اول غرزة احنا اشتغلنا بالشكل ده. لو حاسين طبعا ان المكان دوت زي ما احنا شايفين واسع، بندخل في اي غرزة بالشكل ده ونقفله زي ما احنا عملنا كده. بقطع طبعا الخيط بتاعي، اجيب مسافة صغنطوطة وبقفل بالشكل ده. خلاص العين بتاعتي اهي بالشكل دوت. بسحب الخيط بتاعي من جوه دوت. انا لو هخليها عيون موجودة عندي في البرطمانات زي ما اتفقنا، ونعملها اشكال للرعب بالشكل ده، وهسحب الخيط بتاعي جوه. اما لو انا هكملها ميدالية بالشكل دوت زي ما احنا عملنا الراس، بسيب الخيط بتاعي متصل وبكمله مجموعة من السلاسل. حبيت بس ان انا اوريكم بالطريقتين. بدخل من تحت، طبعا انا عشان قصيت الخيط، لكن انا حبيت ان احنا نشتغل بالطريقتين عشان تشوف. انا دلوقتي قفلت دي عقدة وهسحب الخيط بتاعي بالشكل دوت، وهرتفع مجموعة من السلاسل اللي هي المفروض السلاسل اللي هنتعلق منها العين في الميدالية بتاعتنا بالشكل دوت. اهي مجموعة من السلاسل حسب طبعا طول السلاسل اللي احنا محتاجينه. انا شايفة كده كفاية، وبعد كده بروح الاتجاه التاني وبقفل بمنزلقة. هقص الخيط بتاعي وهقفل، هخرج كده بالشكل ده. دلوقتي معايا طرفين خيط. هبدأ طبعا العين بتاعتنا بتتعلق بالشكل ده. هبدأ ادخل من داخل الشغل بتاعي واسحب اطراف الخيوط بتاعتي كلها اللي انا فكتها، اللي انا سوري سبتها، علشان يكون شغلنا نظيف وشكله حلو. اهو شدينا كل الاطراف ونضفنا الشغل بتاعنا بشكل جميل بالشكل ده. دلوقتي هجيب ابرة التنظيف وهلضمها باللون الاحمر علشان نعمل الاشكال، الخطوط اللي هي بتكون خطوط الدم اللي موجودة في العين. هجيبها وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وجبت ابرة التنظيف ولضمناها. قبل ما اشتغل بابرة خلاص بقى نعمل الخطوط الحمراء، عايزة اقول لكم معلومة تانية. طبعا العين هي بيكون شكلها من هنا، هنعلقها في الميدالية هتكون ده شكلها زي ما احنا شايفين. لو حابين ان احنا ما نخليش العلقة بتاعتنا من هنا ونخليها من المكان دوت في النص بالشكل دوت اهو، لو عايزين العلقة بتاعتها من هنا كده مثلا كده تكون من هنا كده، بجيب الخيط بتاعي الابيض وبدخل من تحت الغرزة بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. تاني اكرر، بدخل من تحت الغرزة واخرج من الناحية التانية واسحب الخيط بتاعي زي ما احنا سحبناه هنا بالشكل اللي احنا سحبنا بيه هنا، وبشتغل السلسلة بتاعتي وبقفل، وبعد كده بخفي الخيوط زي ما عملنا في الطرف هنا. كده احنا عرفنا ازاي نخلي العلقة بتاعتنا سواء من الاخر او نخليها هنا والخيط موصول معانا نكملها، او لو قصينا الخيط ازاي نكملها. عرفنا بكل الطرق. دلوقتي هبدأ ادخل اشتغل. طبعا اول عقدة عملناها هبدأ ادخلها داخل الشغل بتاعي بالشكل ده. كده انا خفيت العقدة بتاعتي. بعمل بقى ببدأ اعمل خطوط. يعني انا دلوقتي هنا اهو هعمل خطوط بالشكل ده، واحدة كده، وباجي مثلا كده اهي زي ما احنا شايفين، ومن هنا بدخل تاني لمكان تاني اهو، شكل كروكي يعني مش بشكل يعني انا مش بعمل حاجة مدروسة، لا انا بشتغل بشكل طبيعي. بعمل اشكال حوالين العين بالشكل ده بحيث ان هي تبان العروق الموجودة بتكون في العين اهي. نجيبها كمان بالعرض من هنا وندخل
ادخل تاني اهو واروح لمكان تاني. شكل اظن بقى يعني بشع بصراحة. اهي المكان ده كمان. اروح هنا وطبعا الخيط بتاعنا يكون خفيف، ما شدوش قوي عشان ما بوظش شكل العين بتاعتي. الشكل ده اهو بيكون بالشكل دوت. عملنا شكل عين وشكل رعب من الاشكال الرعب. اتمنى النهارده يا رب. طبعا قبل ما اقفل معاكم الحلقه طبعا ننظف الشغل بتاعنا اهو، وادخل طرف الخيط اللي فاض معايا داخل الشغل بتاعي من الداخل بالشكل ده. وده الشكل الرعب التاني اللي احنا عملناه لعيد الهالوين. اتمنى يا رب النهارده ان الفكره والحلقه تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من